سلام كامل لكم كبرات بيتسب كمي بعيلكم دحنديكم مسلم كريستيان كلكم بحبر عميل لكم اللي أنا دحاني إكزابيري مسجن سخاتكم كمان كم زأنا زلخو سلام كتلوي مني لكم صبقاتي أنا لما عندي كم تلمود أنا مقول سرار حي حزمت أو سرار حبيب زمالتيو أنا ياو كم زتري وصل لهم مسارحي فلفل رومي ناخومي دار قريفنا قاله نخطف مالتيو كاو زي نايولي انتن مالتي زتري وصل لهم ياو صحافة من يوئيو زي مالتي نقبر زيتون يزبال بزي دعي نايولي انتن مالتيو نايولي فرا انديو ياو تخمزي يبال مالتيو يكامل مالتيو خاوزي تتخطفنا يعنتو نوزي نأتيو مالتيو خطفنا أتينا انتن صلصة نوز خلو تومات مالتي تومات مطحون زالو سنوز خلو كاو ياو خلو أوزي نأتيو مالتيو دلنا جونا شكر ونشتن مالتيو نشتن مالت لازم تصط نايتو صلصة سي متصيو بيتزا مالتيو إنه ياو كيف زحن نقطع مالتيو نشتي سكر نأتيالو أنا أزيك عجينا نسرح لنا مالتيو عجينا زي سرناي بتعشقني يا وسو تتقى مازز عدا مالتيو كاو ياو كمتو نورمال حين بشاقل نسرحه كم يخمت لو ساقله ياو أنا كا بإيديكم كله يساي بزي إلكتريك اللوناي بعل مسرحي بويا سريحة يا عجانا يبهال بزي مالتيو ياو أو زي تعجين انتني لنيو تودي ايو دم اسمعكم تلي يبلعليني أير دمتي ايو من المدرنقل غاي مسلكم كأخي تفرحي بار ونا كم زتريبو بسيل سوري كم زتريبو يا ودي لا مالتي انتني هنا ينيرنا دقيقة قال مسود أخو عجانا عجينسي كأوني كساب زوكع دما دقيقة تقورو لمقاتي هونا قلت يفني كوكع مالتي كأوزي مزاريلا لنا مالتي مزاريلا أتي زلوصنايو كوميد زي صلصة جرنا سرحنايو مسبلنا مالتيو تو استلوسا عجينة استلوسا صلصة جرنا أكمل من سرحنا يحكي تايز بهالكشينا يو كاو مسكشنا يو نفتي بيحقو انتن زلوسنا يو استخاخلنا أو سيني يفتي كنصر حلو زقبقنا مالتي خنو سلب زقبقنا أو استخاخلنا تخومي دار سرحنا ينا نأتي نقور له فوق مالتي بلعليو كاو بلعلي دما مزريلا زرأخو مالتي زرأخو مزريلا نقور له ياو كم تريو نزي يمثل كم زي كله انت نودي اس يا موزاريلا زي طماط كله ودي زي مالتي كفورن قالوا زي يا فورن حرارة قالنا علو أريكم نيرأيه من الوقت زي تفلت أخت الوصلة تخلا مالتيو كل سوسي أسرار يفلت أي مالتي يكون كل سوكا يفلت المالت لزي يكونه بفلاي يعني مزحتنا ببسرر حنا نايبعلنا لينا نسرح كن كازي فد سبك قال ايو مخنياتو سروح السوس لزي كونه كفلطس اي خئلن او عدو او غزو قالت خوينو ياو نورمالي كم تو غزا خاتم مهار كم شوعة عامتنا حيزنا نجرا مسنكات زلمدنا كم ويخات سنكت انت اب سدت اندحر كان كاغن بتسرح خاتو بعز مالتي صراحة سلا زلك فلوت
እትስራሕካ ኢኻ ትሰርሕ ዘይስራሕካ ክትሰርሕ ኣይትኽእልን ማለት እዩ እዚ ድማ ያው ስምምዕ እዩ ማለት እዩ ስራሕትኣት ከለኻ ተስማዕሚዕካ እትኣትዎ ነገር እዩ ወላ እኳ ኢዘን ኣቋሪፀን እዚ ስራሓለይ እዚ ስራሓለይ ይብላኸን ይኾና ግን ያው ኩሉ ሰብ ከምኡ ኣይኮነን ብፕሮግራም እዩ ዝሰርሕ ብዝኣተዎ ብዝተስማዕምዖ ብስምምዑ እዩ ዝሰርሕ ዝበዝሕ ሰብ ማለት እዩ እና ያው እተን ገሊአን ከዓ ሓግዛና ገለ ዝብላኸን ክህልዋ እየን ኣብኡ ያው እናሰርሕክን ምስኣተን ምናልባት ክትሪኣ እትኽእላ እውን ትህልዋ ይኽን ማለት እዩ እና ኣብ ገዛና ግን ያው ሕምባሻ ኢልና ንሓዞ እሞ እዚ ፒዛ ሕምባሻ እዩ ያው ስልሲ ናብ ልዕሊኡ ስለተገበረ እዩ እምበር ወላ ሓንቲ ካብ ሕምባሻ ዝፍለ ነገር የብሉን እና ያው ነዚ እዩ ዝመስል ሕምባሻና ንብለክን ፅቡቓተይ ትፈትዎ ኢኽን ኢለ ተስፋ ይገብር ኣሰራርሓ ናታትክን ከዓ ንበይኑ እንድሕር ኮይኑ ከምዚ ናተይ እንድሕር ደኣ ዘይኮይኑ በቲ ኣሰራርሓኽን ከዓ ክተርእያንስ ይደሊ እየ ማለት እዩ ዝኾነ ዓይነት ምግብና ቋንቋ ክትክእልስ ብጣዕሚ ፅቡቕ እዩ ማለት እዩ ማለት ንባዕልኻ ዝጠቕመካ እዩ ቋንቋን ምግብን ዝኾነ ነገር ፀሊእኻዮ ኣይሰርሖን እየ ገለ ትብሎ ነገር ካሊእ ዓይነት ክህሉ ይኽእል እዩ ግን ምስ ካሊእ ዓይነት ምግብን ቋንቋን ክትወዳድሮስ የብልኻን ማለት እዩ ፅልኢት ናይ ስራሕ ምግብን ናይ ቋንቋን ክህልወካ የብሉን ኢለ እየ ዝኣምን ኣነ ማለት እዩ ናተይ ስለ ዝዛረብ ዘለኹና ኣርእያኒ ኢኽን ከምቲ ኣሰራርሓ ናትክን ያው ኣማርኛ ለምትሰሙ ግን ይቅርታ ሁሌም በትግርኛ ስለምናገር የማይገባችሁ ከሆነ በጣም ይቅርታ እላችኋለሁ ያው አማርኛ ብዙ ስለማልችል ማለት ነው ያው አማርኛ የምችል ቢሆን ሁሉም በአማርኛ አስተላልፎ ነበር ግን አማርኛ ብዙ አልችልም እኔ እና ይቅርታ አድርጉልኝ በትግርኛ ተርጉምልን ካላችሁ ግን ግዴታ ተረጉመዋለሁ እና ደግሞ በጣም ነው ማመሰግነው ስለተከታተላችሁኝ بتعمل إذا مسكت لست خطاتلكمني يا كأفتوت يزبلكم يا خبر اللي جايش نزفونكم سبسكرايب لايك مقبر أي ترسيهم قلبي إذا مسكت